سلام سلام تعني هابلنا خورات سمعتي تملكتي ناتنا فرم كمي يصنحكم لكم زي ناتنا فرمي وانا دما هاجر تخلى برهاني لما عنتي حدشتي زوصحنا زيناتات اللو كاب منغستي إثيوبيا خمون كاب قرن أفريقيا حدش معباللو منغستي إثيوبيا خلت تخطاتلتي مجلس تاوصيولو اتي مبلكالاي بسبر زينا خصبصب زخليو اتناي قداماي زينانا دما كلل امحرا نኤርትራን نحزبويان حرነት ትግራይን አዲቡ ዞጾ መግለጽ አሎ አይካልኩን ዝዓይነቱ መግለጺ እቲ መግለጺ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ካብ ትኽልል ኣብዝሓ ቦታታት ይወጽ ስለዘሎም ሓይልታት ፋኖ ናይ ምጥቃዕን ኣብ ዝተፈላለዩ ከተማታት ናይ መቆጻጸር ተሪኦታት ይረአሎ ነዚ ሲዕቡ ድማ ቢሮ ጸጥታ እትኽልል ዞጾኦ ሰበር ዜና ኣሎ ብዛዕባ ህወሓት እንታይ ዝወጽ መግለጺ ናትና ፈረም ብዝርዝር ዝሓዘቶላ ኣብ ደቡብ ሱዳን እውን ሰብ ዘይتصበዮ ወይ ድማ ካልእ ጭንቅ ዝፈጠረ ኩነታት እውን ተፈጢሮሎ ዜና ዝንምዃኑ እንታይ እዩ ዝርዝር ዜናታት ሒዝና ለና ክቡራት ተመልከትቲ እዚ ቪድዮ ዝላይክ ጌርኩም ጀምሩ ሼር ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኩኑ ናብ ዝርዝራቶም ከሕልፎኩም ሰናይ ምክትታል ካብ መንግስቲ ዝወጹ ክልተ መግለጽታት እቲ ፈላማይ መግለጺ ክልል አምሓራ ብዛዕባ ትግራይ ህወሓት ኢሉ ዝወጽኦ መግለጺ ኣሎ ካልእ ሓድሽ ኩነታት ኣብ ክልል አምሓራ እውን ተፈጢሩ ዘሎ ሲዕቡ እዚ መግለጽ እዚ ኣውጽኡ ወሎ ንምዃኑ እዚ መግለጽ እዚ እንታይ ይብል ንሕወሓት ከንታይ እዩ ዝምልከት ዜና ዝውን ክትሰምዕዎኹም ሓድሽ ውሳነ መንግስቲ ኢትዮጵያ እውን ኣስዕበቢልና ናባኹም ነብሎ ካልእ ዜናና እዩ ደቡብ ሱዳን ናብ ናይ ሱዳን ሓዊ እውን ትጥሕለላ ንባዕልኻ ምትኳስ ጀነራላት ነናቦቶኦም ብምሓዝ እታ ንቑሩብ ዓመታት ብሰላም ተንፊሳ ዝነበረት ደቡብ ሱዳን እውን እና ባዕልኻ ምብላዕውን ኣትያላ እዚ ኩነታት እዚ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ሓድሽ ሰበር ዜና ብዝብል እውን ማዕከን ዜናታት ከይተረፉ ዝቀባበልዎ ዘለው ዜና እዩ ሕብራት ሃገራት እውን ብዛዕባ ትግራይ ካልእ መግለፂ እውን ወፂኡ ኣሎ ናባኹም ክነብል ኢና ሰናይ ምክትታል ቢሮ ጸጥታ ኣምሓራ ንሕወሓትን መንግስቲ ኤርትራን ብምስጥራዊ ልፍንቲ ኸሲሱ ኣሎ ሎሚ ድሕሪ ሰዓት ኣቢሉ ካብ ባህር ዳር ቢሮ ሰላምን ጸጥታን ክልል አምሓራ ዝወፀ መግለጺ ኣብ ትኽልል ኣብ ዝተፈላለዩ ካብታት ኢትዮጵያ ዝካየድ ዘሎ ጎንፂም ካብ መቐለን ኣስመራም ዝወሃብ ዘሎ ቀጥታዊ መምርሕን መሪሕነት ጀነራላት ትግራይን ሎጂስቲካዊ ደገፍ እውን ይረኽቡ ኣለዉ ክብል እዩ ዝኸሰሰ እቲ ቢሮ ካብ ትማሊ ጀሚሩ ዘውፅኦም ዝነበሩ መግለጽታት ሎማዓንቲ እውን ዝቐጸለ እቲ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ምስቶም ጥንኩራት ኢሉ ዝጸውዖም ጉጅለታት ጥራይ ዘይኮነ مستوى وشتاون قدامون تواسعات تأساسر مخانو هزبي نتزلو كونتات قهدي خرداء خمز قباءون بمتح سسابي والقايد تسألمتي رايان مكوت سارزهن تأزلو قجلة خبل تصوعهم نوشتاو حيلتات انكرات فلي لأخيبو ينكسا أصلو خبل ونحو واحد زسمعو خسخون كلهم بستفالالي زوباتات ورداتات قونستات بملعل سراويت مكل خالة هاجر ون أبكا اوت رايت تسأبيدو نخترف ناب دوبز قبرو منكس قاسن معقات زي تحنصص وديت كبلون كلل አምሓራ መግለጽ ወጽየሎም እቲ ቢሮ ነዚ ኩነታት አንጻር ታሪኻዊ ጸላእቲ ውሽጣዊ ተሓባበርቶም ዝግበር ቃልሲ ክብል ቃል በቃል ብጸውዕ አገላልጻም ህዝቢ ንኸባቢኡ ክሕሉ ንጻዕርታት ምኽባር ሕጊ እውን ክድግፍ ጻውዒት ኣቕሪቦሎም እዚ ብወገን ክልል አምሓራ ዝቐረበ ኽሲ ሓድሽ ኣይኮነን ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያ ቅድሚ ሕዚ እውን መንግስቲ ኤርትራን ህወሓትን ጽምዶ ብዝብል ስም ሓድሽ ልፍንቲ ብምፍጣር لعلي إثيوبيا كنات نمواجه سرح الله قبل ونكسيسيو. هذا مينستر وسيخو أزوم كلتا أكلات أبتي فانو نولديان مكوتس أرز كايز اللو فري إيد كم زنورم بمجلات. مينستر قدات وصاي جديون تميتوس ون علاد كلتا تكم تخلتش عشران حمشتن كمكوتس أوروبام. وانا بيت صحفة حبرات حجرات بيرو أنتنا قتارز ون أب صحفو دبدبم. أمونغو منجستي إيرتران أتي تقامي حيلي ترير زوال وقف لحو واحد زلو مستقاو سممع أمزا حلفو أوارح حنداقو هارا مسيرلوم زلف انتزي نفانو زعامسلو عدك أو قجلتات بموفر بمو موال نممرحني إيتوبيا نمدخام بنتفاتي داللو إيزبر تخسي كلت يوم وقنات نتزقرب اللوم كسي بتصنع مزنس قوهم معناتون حزباويان حارن تقراين إيرتران هوحاتنا بحبرات حاجرات عبد صحفو دبدبهم نتب مينستر قدات وصاي إثيوبيا زقرب خسي مسارات عالبو خبر زنس أجا خون كله أب كندو عالم لخ محبر سمع بريترا ملؤ بملؤ نمتكبار تقبر قبل يتصوع من قصي إيرترا بوجنوم إثيوبيا تقربو زلا كينات ناي من داد كسي ناي متنو خاص من خاتيو كتب لنا نسقاتهم
زينة تبهله سراويت مكل خال هاجر دوبات إثيوبيا خاب زخونو ناب وصعي نمكل خال بنقحات يحلو الله زبل ما بخال جزء زلوا مجلس خون كلهم تمالن لو من سراويت مكل خال إثيوبيا بغوندرن كالو تكابتاتن زنورو سراويتو صريغو حيزو ناب تግራይ ጽጋዕ بمهلاوم عبد الغاب زنبره فانو حيلو ون دبره تابور كتما حاويسو ناوي موقوت ارتريوتات ون كم زغوانفم تملكتنا لنا زي اوشت اكل لمحرام فانو زدفلو ويون فانو زنقساسلو زلو خنتات انتاي مسل بعتو بزرزرنا تختاتلنا نواخم كنبلينام نابز قصل زين حلفنا لنا حدش وسانة منقص إثيوبيا ديجيتالاو قطبا ناب حدش معرف زسقاقر وسانة توسينو له فولي أب أونلاين شوبينج بزبل كقلت زخقل أب كفافلا أهقراو كفلتات عبيلو تقون حيزو يمتسألو بيراو بانك إثيوبيا حدش ممرح وطع شرفي بموتسع إثيوبيان أهقراو تقبال نتزلو ومناي كفليت كاردتات مالتوون كم فيزا ماستر كارد زا أمسلو تتغيمهم بإنترنت نقدي كاكايد بوقع فقيد الله زوز سانزي إثيوبيا مس عالم ديجيتالاو عداقا زنبرا ناي كفلي تركب آزيو خمزة ما حيشو مس عالم وم بعداقا بقطتها زرخ من قد خوين الله باي بال فيزا كارد زولو آب وشت إثيوبيا خون كان موصع ويون متقام آزيو خبيد ويون حلم زنبرا خون كله زقن دحر حجي تقريفيو يبل بهراو بانك إثيوبيا نوح عمتات إثيوبياوان كم أمازون إيباي نيتفليكس ويون كم علي إكسبرس أمسلو مرببات حبريتا ويون كالوت نبرتات أقحوتات المجزع ويون معداق استفلالي أقلقلوت سوفتويرات مرتخفريت المفتعم برتعص أقم يقات موم زنورز تكاسك خون كلهم وزحات سبات أزمادهم كلمنو ويدما أبتسلم عداقا وصائي كاردتات خلنا ديوون يملكت نيروم زحادش ممرحي نزيس أقم بقص على نتبتاتون كفتحيو زغاني يخون نايوصا شرفي حساب زلوو والكسب ويون تكال ببانك بلو أهقراو تقبال نتزلوو ناي كفليت كارد انترناشنال كارد خوهابو كحاتت يخيليو كفليت ني اي كوميرس توم كارد وصا ايمر بحبريتا بمتقام مجزأتا وحوت ديجيتال اقلقلوت كم كلاود ستوريج زومم نتفليكس انكال اوتن زا امساسلو هقراو كفليتات كوعلوون تفقيد الله ناي بيبال كم اون زا امسلو اقلقلوتات تتقامت موخان زوم كاردتات مسوصو دما تتقامتي نتوم كاردتاتهم مس بيبال ويون كالوت ناي كفليت ابليكيشنات بمزماد نقدي كاكايد يخليهم نولك تتقامتون كاوصا هاجرات اقحت بقطتا نمئزاز اونلاين شوبينج مالتيو كم اون تمرتي فتنان زخون كفليتات بقليل المفصامون زخلوم ناب انترنت سرحو من اسيات ويون محبراو ميديام زنطفو نتأفت محبراو ميديا ون كم تيك تاك ويون يوتيوبن اب فيسبوك زنطفو سوشال ميديا زتقامو ويون وننتت ميديا بقصالي كفليتاتهم بقليلو نمقبالون عدل زفتري تبايلو عشاحت ما اخلوت نقادون ويون طره نغرات كاوصا بقطتا بخاردتاتهم بقليلو عدغو كاززو كغزو يخيل يوم تبايل الله بيراو بانك نزوم كاردتات بانكتات كم زبت ازازا محلالي فلو تقمت دما اوصا شرف حسابهم اخل جنزب كساب زهلوم بزيتو سخفقاد بيراو بانك نقدي خكايد خيليم زي اغباب زي قدم حجيز نبر برتع قصصر بمغداف ونتناي هاجر ديجيتال وناي كفليت سرعات نابزحاش درجه زسغاغرو مخانو تامين لله زحدش معبالن اثيوبيا اب عالم لخاو ديجيتالاو مدرخ ابي عدل كم زغفت بمغماتون كله حزبي نزي اغلغلوت بطنقاقن بلكعن كتقام لهم زغباون متحساسبيو وريد زلوم دبوب السودان ناب حد متخاست تحل يا زلا مأسرتي تواقعت دبوب السودان اتي تأفاف سبب معنى هيغليغ كارتوم جوبا اتي سلسة عامتات اب سودان زقصله مرير كوينات زدمان تا غروبيتا هاجر دبوب السودان بقطتا ناب وشت يسحبها خمزلو زرئي حدشتي معبالتات يرئي له حيلتات مكلخال السودان موداتا ورحت حساس كلتشن 25 كما قزازر اوروبا بسمين كاردفان كبابي خازيقل زكايدو وفر لعلى 10 زيغاتات دبوب السودان كم زمارخو ام زفلتو
ዞም ደቡብ ሱዳናውያን ምስቲ ብጀነራል ሓምዳን ዳገሎ ዝምራሕ ሓይልታት ህፁፅ ደገፍ RSF ተሰሊፎም እንዳተዋግኡ ከም ዝተማረኹ እዩ ተሰሚዑ። እዚ ተርእዮ እዚ ነቲ ንነዊሕ ግዜ ክለዓል ዝፀንሐ ደቡብ ሱዳናውያን ዕጡቃት ኣብ ጎኒ RSF ይስለፉ ኣለዉ ዝብል ክሲ መረጋገፂ ዝሃበ ኮይኑ መንግስቲ ሱዳን ብዛዕባ ዜጋታት ምስ ሰበ ስልጣን ደቡብ ሱዳን ክዘራረብ ገዲድዎ ኣሎ። ኣብ ትካል ዓለም ለኸ ቅልውላው ክኢላ ሱዳን ደቡብ ሱዳን ዝኾነ ኣላን ቦስዌል ኣብ ደቡብ ሱዳን ኩነታት እንተተበላሹ እቲ ኣብ ሱዳን ዘሎ ኩናት ምስቲ ኣብ ደቡብ ሱዳን ዘሎ ኩናት ንምፍላይ ኣዝዩ ፀጋም ክኸውን እዩ ክብል የጠንቀቕ። ሓይልታት ህፁፅ ደገፍ RSF ኣብ ደቡባዊ ሱዳን ኣብ ዝንቀሳቐስ ብዓብደል ዓዚዝ ኣልሂሉ ዝምራሕ ምንቅስቓስ ሓርነት ህዝቢ ሱዳን ሰሜን SPLM-N ልፍንቲ ፈጢሩ ኣሎ። ፕሬዚደንት ሳልቫኪር ንተናሕንሕቶም ድማ ራይክ ማቻር ብኽድዓት ሃገር ኣብ 2025 ከም ኣቆፃፅራ ኣውሮጳ ካብ ዝኣስርዎም ጀሚሩ ኣብታ ሃገር ዘሎ ወጥሪ እንዳገደደ መፅኡ ኣሎ። ሱዳን ነቶም ኣንጻር ሳልቫኪር ዝተሰለፉ ሚሊሻታት እውን ብምድጋፍ ኣብቲ ዶብ ፀቕጢ ክትገብር ትፍትነላ። ኣብቲ ዝገርም ምዕባለ ግን እዘን ክልተ ሃገራት እንዳተኸሳውን ነቲ ናይ ሓባር ቁጠባዊ ረብሐ እንዝኾነ ትካል ነዳድን ምሕላው ምስጢራዊ ስምምዕ ድማ ገይረን ኣለዋ። ሰራዊት ደቡብ ሱዳን ናብ ውሽጢ መሬት ሱዳን ብምእታው ነቲ ኣዝዩ ወሳኒ ዝኾነ ጻሕሊ ነዳዲ ሄግሊግ ክሕሉ ተገይሩ ኣሎ። እዚ ስምምዕ እዚ ድማ ኣብ መንጎ ሰራዊት ሱዳን ከምኡ ድማ ደቡብ ሱዳን ዝተገበረ ኮይኑ ዕላምኡ ነቲ ትካል ነዳዲ ካብ ኩናት ነፃ ምግባር እቲ ነዳዲ ከይቋረፅ ትካላቱ ከይዓኑ እውን ንምርግጋፅ እዩ። ባርከስ ክቡራት ሰማዕቲ ተመልከትቲ ናትና ፎረም ንሎሚ ዝሓዝናዮም ሓፀርቲ ዜናታትና እዞም ሰማዕኹሞም ምስ ነይሮም ቀጻሊ ብካልእ ሓዲስ ዜና ክምለሰኩም ክሳብ ሻቡ ሰላም።